بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. بسم الله والسلام على رسول الله، وصلى الله تعالى على النبي الأمي. يا الله يا سلام يا منعم، امنحنا بركات صلاة رسول الله بوسيلة محمد، فإنك خير المنعمين. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. اللهم اجعلنا ممن يستوجب شفاعته، والحمد لله رب العالمين. يا الله يا مجيب يا رب العالمين، شفع رسولك فينا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المجيبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مقدر الأقدار، مصرف الأمور ومكبر الليل على النهار، تبصرة لأولي الألباب والأبصار، الذي بصر من أحبه فزهدهم في هذه الدار، فاجتهدوا في طاعته وملازمة ذكره بالعشي والإبكار. أحمد أبلغ الحمد على جميع نعمه، وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الواحد الصمد العزيز الحكيم، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أفضل المخلوقين وأكرم السابقين واللاحقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله زينة عرشه، سبحان الله مداد كلماته. الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله رضا نفسه، الحمد لله زينة عرشه،
الحمد لله مداد كلماته. يا الله يا فتاح، افتح لنا أبواب الحسنات في الدنيا والآخرة بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الفاتحين. يا الله يا هادي، اهدنا صراطك المستقيم بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الهادين. يا الله يا غفور يا غفار، اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الغافرين. يا الله يا عفو يا تواب تب علينا. يا الله يا عفو يا تواب تب علينا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير التوابين. يا الله أنعم علينا نعمتك بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المنعمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، ارحم والدي بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الراحمين. يا الله يا وكيل يا فتاح، افتح لنا أبواب رحمتك بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الفاتحين. يا الله يا ولي يا نصير، انصرنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الناصرين. يا الله يا رحيم يا هادي، اهدنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الهادين. يا الله يا ستار، استر عيوبنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الساترين. يا الله يا عدل يا مقسط، أقسط بيننا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المقسطين. يا الله يا حكم، احكم بالحق بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الحاكمين. يا الله يا منزل الفرقان، أنزل علينا خيرك بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المنزلين. يا الله يا مجيب يا قابل،
تقبل منا أعمالنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير القابلين. يا الله يا مغيث أغثنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المغيثين. يا الله يا غفار، يا الله يا غفور يا غفار، اغفر لنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الغافرين. يا الله يا مجيد أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المجيرين. يا الله يا رقيب يا حفيظ احفظنا من الجهات كلها بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الحافظين. يا مهيمن يا مؤمن آمن روعاتنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المؤمنين. يا الله يا قادر قدرنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير القادرين. يا الله يا مجيب يا شافي اشفنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الشافين. يا الله يا جامع اجمع شملنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الجامعين. يا الله يا غني يا مغني أغننا من الفقر بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير المغنين. يا الله يا واقي قنا عن الغم والهم بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الواقين. يا الله يا مجيب يا قابل تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير القابلين. يا الله يا وهاب يا قاضي الحاجات اقض لنا حاجاتنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير القاضين. يا الله يا رقيب يا حفيظ احفظ أهلنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فإنك خير الحافظين.
يا الله يا باسط يا رزاق ارزقنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير الرازقين. يا الله يا غني يا مغني أغننا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير المغنين. يا الله يا غفور يا غفار اغفر لي ولوالدي بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير الغافرين. يا الله يا وقي قنا عن الندامة بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير الواقين. يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير الراحمين. يا الله يا وهاب هب لنا ذرية. يا الله يا وهاب هب لنا ذرية طيبا وتقبل دعاءنا ونداءنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير السامعين. يا الله يا أكرم يا معز أعزنا بنور وجهك بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير المعزين. يا الله يا عليم علمنا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير العالمين. يا الله يا غني يا مغني أغننا عما سواك بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير المغنين. يا الله يا حليم يا واقي قنا عذاب النار بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير الواقين. يا الله يا كريم يا منعم أنعم علينا بزيارة رسول الله بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير المنعمين. يا الله يا سلام يا منعم امنحنا بركات صلاة رسول الله بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فإنك خير المنعمين. يا الله يا مجيب يا رب العالمين شفع رسولك فينا بوسيلة محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم